السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم كابتن سيد نسر مدرب منتخب مصر بطل العالم في كمال الأجسام والقوام الأفضل. كل سنة وانتم طيبين بمناسبة شهر رمضان. في طبعا معلومات كتير ان احنا حابين نوصلها للناس في الشهر الكريم علشان الناس تستفيد. طبعا فترة الصيام يقدر يحافظ على عضلاته، او ممكن ان انت تقدر يعني تستغل برضو ان انت تزود عضلاتك، ولكن بيبقى عاوز منك شوية التزام شوية. الناس اللي بتخسس طبعا الموضوع بالنسبه لها هيكون سهل كتير لو هي التزمت. هيبقى الموضوع بالنسبه لها يعني عايز بس ان هو يحافظ على الوجبات ويلتزم بيها، واكيد هيلاقي نتيجه حتى لو يعني ما كانش عنده معلومات كبيره ان هو يقدر يخسس. يعني هيقدر ان هو يوصل لحاجه كويسه احسن من اللي هو فيه بعد فتره شهر الصيام ده. النهارده انا معايا حاجه مهمه جدا عايز اقول عليها بالنسبه للجميع، يعني سواء اللي بيخسسوا او اللي عاوزين يحافظوا على عضلاتهم او اللي بيزودوا الحجم العضلي. المعده يا جماعه لازم نساعدها على الهضم، علشان الوقت بتاع الفطار بيبقى تقريبا 10 ساعات بس، ويا دوبك انت ممكن تقدر تدخل كميات اكل طبعا مش كبيره، والوقت طبعا بيكون ضيق، فلازم تستعين بانزيمات هاضمه علشان تساعد المعده بتاعتك في الهضم ويكون في استفاده بالوجبات اللي انت بتدخلها، وان الاكل ما يقعدش في معدتك وقت طويل، وده مطلوب. لان لو انت يعني ما كانش في عندك هضم كويس والاكل بقى في معدتك فتره طويله، هيبقى الموضوع صعب ان انت تدخل وجبات، وده مش مظبوط طبعا، لان مش هيبقى فيه استفاده، لان الهضم مش هيبقى كويس. فبالتالي الموضوع ابسط منه ما فيش، ان احنا نقدر نجيب انزيمات هاضمه من الصيدليه. اسعارها طبعا رخيصه جدا مش غاليه، ولكن هتفيدك جدا جدا جدا، سواء انت رياضي او مش رياضي. يعني الموضوع مش شرط ان انت تلعب جيم، يعني بالعكس. الانزيمات دي يعني لناس عندها عسر هضم وناس ممكن تكون بعيد عن الرياضه تماما بيستعونوا بيها، يعني بيقدروا يستخدموها مفيش اي مشكله. ولكن انت لو انت استخدمتها في وجباتك الفتره بتاعت الصيام دي، هيبقى المصلحه والافاده ان انت ما بتاخدش وقت كتير في الهضم، فبالتالي وجباتك بيبقى بتستفيد منها كويس جدا. انا حبيت اوصل المعلومه دي كده سريعا، ان شاء الله بامر الله في معلومات جايه كتير هحاول اوصلها برضو. وكل سنه وانتم طيبين. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.